الفائز بلقب نجم البوليفارد سالم الحمد. المبروك، كانت حلم بالنسبة له. ونتابع لحظات التتويج باللقب وكيف كانت ردات الفعل. كنت متوتر كثير وخايف، وبرضه بنتعرف على أول كليبات للمشتركين. كان الكليب هذا ممكن يكون لي مفضل لمدة 10 سنين. يوم من الأيام أغنية تفضل معايا طول عمري. فخور بنفسي إن أنا قدرت أعمل دي الأغنية. في رحلة نجوم انولدوا في بوليفارد المواهب. بوليفارد المواهب بيست أوف، الأحد 9:30 بتوقيت السعودية على MBC 1.